السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام في هذا الفيديو المباشر متابعينا الكرام للتعرف على الولايات التي قد تشهد أمطار في الساعات المقبلة بحول الله تعالى. إذن تضع مصالح الديوان الوطني للأرصاد الجوية الجزائرية تنبيه بتساقط أمطار بحول الله تعالى ستكون غزيرة على الولايات الشرقية الساحلية على غرار ولاية عنابة ولاية الطرف، بالإضافة إلى ولاية سكيكدا ولاية جيجل وولاية أيضا بجاية. أيضا الأمطار ستكون حاضرة على المناطق الشرقية الداخلية بحول الله تعالى، على ولايات قسنطينة قالمة سوق هراس، أيضا ولاية أم البواقي بحول الله تعالى، وشمال ولاية تبسة. أيضا الأمطار ستكون حاضرة بحول الله تعالى على ولاية شندوف في الفترة المسائية إلى غاية الليل، وأمطار أيضا ستميز ولايات كما قلنا في الفترة الليلية ولاية تبسة ولاية خنشلة ولاية أدرار ولاية إليزي، بالإضافة إلى ولاية تمراسة. إذن نرجو منكم أخذ الحيطة والحذر متابعينا الكرام من خطر تشكل السيول، وكل السلامة نتمناها للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.